أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نهلك الأولين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين. ألم نخلقكم من ماء مهين. وجعلناه في قرار مكين. وجعلناه في قرار مكين. إلى قدر معلوم. إلى قدر معلوم. وقدرنا فنعم القادرون. فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. آمنت بالله صدق الله العظيم. آمنت